الا كنت اليوم كنهضر على الفلوس، راه ماشي حيتاش لقيتها باردة كيف كيقولوا شي بعضين، لا، وانما حيتاش عشت ازمة ماليه، حيتاش عارفه بالقيمة ديال ما يبقاوش عندك الفلوس، عارفه بالقيمة ديال ما يبقاش عندك مدخول، عارفه بالقيمة ديال انه يكونوا عندك كريديات ويكونوا عندك التزامات وما عندكش ليهم جهد. هادشي عشتو، عشت هذوك المشاعر ديال العجز، باغا ولكن حسب راسي عاجزه حيت ما عنديش كيفاش ندير. حسيت بدوك المشاعر ديال الخوف، الخوف من غدا، الخوف من شنو غادي يوقع، الخوف من انني ما غاديش نقدر نخلص les traites ديالي، الخوف من النظرة ديال الناس، الخوف من الفشل، الخوف، هذاك الشيء كلشي عشتو. هادشي علاش اليوم كنهضر على الفلوس، ماشي حيت لقيتها باردة، لا لا لا، ما لقيتهاش باردة. خرجت من كريدي ديال سبعة ديال الارقام. كانوا عندي كريديات مع الناس، كانوا عندي كريديات مع la banque، كنت عاطيه des chèques، وكانوا عندي التزامات اللي كنا خاصني نخلصهم كل شهر. وكنت كنلقى راسي كنخدم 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 باش في الاخر نخلص les salariés اللي خدامين معايا، وانا والله العظيم الا ما كنت تبقى ليا حتى حاجه. بالعكس، مازال عندي التزامات اللي كيخصني انني نخلصهم باش نكمل، باش نحيد عليا les charges ديالي. فدزت واحد الازمة اللي كانت صعيبه، اللي ما كانتش سهلة نهائيا. فهذا الشيء علاش اليوم كنهضر على الفلوس، حيت واحد الوقيته انايا تمنيت اللي يقول لي: خديجه، ها هي طريق، خديجه، ها المشكل فين عندك، خديجه، راه ماشي غير ارقام، خديجه، راه القرارات اللي كتاخدي راه عندهم علاقة بداكشي اللي عندك لداخل. راه تمنيت لو كان قالها لي شي حد. كنت كنتخبط مده، فحسيت هذوك المشاعر كانت صعيبه، ازمة صعيبه، ازمة صعيبه، حيت كاين المشكل ديال الفلوس، كاين المشكل ديال الغربة اللي كيدار، يعني كاين المشكل ديال الناس اللي كيحسب لك انهم راه معاك وفي الاخر ما كيكونوش معاك. فكانت تكون هذيك خيبه الامل. فإلا اليوم كنهضر على الفلوس باش نحاول نعاون الناس باش يتفاداو يطيحوا في نفس المشكل. اسيادنا، راه المشكل راه ماشي غير في الارقام، راه نفسي. راه هذاك الشيء علاش كنهضر على الفلوس، راه ماشي حيتاش لقيتها باردة وماشي ولا بدا حتى انت حتى طيح في نفس المشكل وحتى تعيش نفس الازمة وحتى دير الغربال عاد ضربك الفيقه. ماشي ولا بدا، ماشي ولا بدا. استفد من الاغلاط ديال الناس. انا اول غلط درته وهو انني ما درتش مبلغ امان. هذا اول غلط درته، مع العلم انني فاش كنت salariée كنت دايرة مبلغ امان. فاش خديت قرار انني غادي نخرج ندير projet ديالي، درت مبلغ امان. قلت مع راسي 6 شهور ها هو عندي باش نخلص la traite ديالي، عندي باش نخلص الالتزامات ديالي، فيوقع اللي بغى يوقع راه هو راه كاين، ما كاينش مشكل. فاش درت projet ديالي وبانوا لي الفلوس كاينه والخدمة كاينه والحمد لله، عمرني تخيلت مازال انني غنطيح في مشكل، عمرني تخيلت انني غيكون عندي مشكل مع الفلوس او انني غادي نطيح في شي ازمه. ف الوقت حنتني وطحت في ازمه، و200 درهم، واحد الوقيته 200 درهم، 200 درهم محتاجاها ما لقيتهاش، وعمرني تخيلت انني غادي نقول عافاك عطيني 200 درهم باش نقضي en attendant. فماشي ولا بدا انت طيح في نفس المشكل، ماشي ولا بدا. استفد من الاغلاط ديال الناس. وانا الا كنت كنهضر على الفلوس راه ماشي حيت لقيتها باردة، وانما باش نوصل واحد العلم اللي وصلت ليه وبلا ما تطيح حتى نتايا في نفس المشكل. واش متفقين؟